بيراميدز والزمالك قرروا إن هما يشتكوا في لجنة الاستئناف في اتحاد كرة القدم المصري بسبب إن الرابطة لغت خصم ال3 نقاط في نهاية الموسم من النادي الأهلي. وأنا من موقعي ده حابب أقولك اشرب من البحر. كل اللي أنت بتعمله ده مش هتاخد منه أي حاجة، لأن قرار الرابطة قرار محصن، لأن المادة المعتمدة عليها الرابطة المادة 63 فقرة 2. المادة دي بتقولك إن من حق مجلس إدارة الرابطة إنه يتخذ أي قرار، والقرار ده بيكون محصن وغير قابل للطعن قدام أي جهة قضائية. يعني أنت حتى لو رحت المحكمة الرياضية الدولية، برضو المحكمة الرياضية الدولية مش تعمل لك حاجة. فاشرب من البحر يا بيراميدز واشرب من البحر يا زمالك. وأنا عاجبني اللي انتوا فيه ده.